السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بنتكلم معاكم في بعض الوقت على اي بي اي 30. طبعا الوقت معروف، يعني بيكون اهم ما نملك هو الوقت. طبعا اي بي اي 30 بيدعي انه بيكون خارق زمني للوقت معانا في البرمجة. بنتابع ونشوف هل فعلا بيوصل لهذا الحاجة. يعني ربما نحاول نوضح ايش المفاهيم الاساسية اللي بيقدمها اي بي اي 30، وايش الفارق الزمني الذي بيصنع لنا اي بي اي 30. نقول بسم الله ونبدأ. باي بي اي 30 يعني المشكله البرمجيه الذي بيعاني منها كل الشركات البرمجيه اليوم، وكل الجهات البرمجيه وكل المبرمجين، انها بتتعامل بشغله برمجيه او نظام او ايا كان هذا النظام. بيوصل لمرحله ان هذا النظام اصبح شيء قديم، لابد انه يجدده، او انه مهما كان بيضطر انه يلغي جانب كبير من شغلها السابق. وطبعا هذا استهلاك للوقت والجهد والمال، هذا شيء معروف يعني. طيب المشكلة هذه جابوا لها حل، قالوا اطر عمل، واشتغلت الناس في اطر عمل. لاقت لها حلول جانبية، ما فيش حلول جذرية فعلا ان هي اوصلتنا الى حل انه هذا الشغل لازم ما ينتهيش، لازم يبقى المدى البعيد. طيب ايش الحل الجذري؟ لو جينا الان نبحث عن حلول جذرية لهذا المشكلة لكل الانظمة، لكل المشاريع، لكل الخدمات. الحل الجذري يا عزيزنا هو عبارة عن اي بي اي. يعني تشتغل اي بي اي. اي بي اي خاص بقواعد البيانات اللي انت تشتغل فيها، يعني اي بي اي خاص بالجيت والست، يعني معنى انه هو التعامل مع قواعد البيانات من ناحيه الادخال واخراج البيانات. حلو، يعني هو بالتعاملات الخاصه بقواعد البيانات من جيت بيانات او بوست. يعني احنا تعاملنا لغه اي بي اي، معنا جيت، بوست، بوت، او ديليت، او باتش. بتكون يعني بتقدر تتعامل معها بالاستراتيجيه، تتعامل معها بالبيانات. طيب لو جينا نتعامل مع الداتابيس سكيما، ايضا اي بي اي. احنا عملنا هذا الامكانيات، طبعا بنشوف كل حاجه. وايضا التعامل مع اداره الملفات، ايضا اي بي اي. كل الشغلات بتكون عباره عن اي بي اي. طيب الصلاحيات بتكون عباره عن صلاحيات، في معانا اكثر من ست صلاحيات للاوثنتيكيشن عبر الهيدر وعبر اشياء عديده من نلاحظها. كلها بتكون عباره عن اي بي اي. طيب الاي بي اي هل بتشبع حاجتنا كمبرمجين؟ الاغلب حيقول لا. حلو. ايش الحلول اللي جت معنا؟ طبعا هلا لما نتكلم عن الاي بي اي يقول لك اخرج بيانات، ادخل بيانات اوثنتيكيشن مثلا عبر هيدر كذا، ادخل لي البيانات المعينه. هذه الحاجات قد لا تشبع الناس ايضا، فاضفنا شغله وهي الشيء الجديد كليا، انه معانا عبر الاوبن اي بي اي والجيسون سكيما بنقدر نضيف سكيما خاصه، يعني يسموها بروبرتيز خاصه اضافيه. بنضيفها في لصنع اشياء خياليه على كل المستويات. طبعا في افكار بتكون من جذريه، افكار جدا عملاقه. يعني بنشوف يعني واجهه انظمه اداريه بالكامل مصممة بشكل اوتوماتيكي بشكل عجيب، يعني حتى على مستوى التاريخ، على مستوى يعني الامكانيات خيالية، على مستوى الماب، لو في اضافة حتى ماب في الخد. اشياء في غاية القوة، في غاية القوة والمتعة والاثارة يعني. طبعا على كل المستويات. مثلا على مستوى الادارة نفسها، تقدر تضيف انت خصائص معينة على مستوى الادارة، وعلى مستوى الواجهة نفسها بيكون في معنا زي كما لو جينا ندرس الجيسون سكيما. مثلا لو جينا لاي، طبعا هذا عباره عن مثلا نجي نشوف اي واجهه فيها عباره عن جيسون سكيما. طبعا هذا الجيسون سكيما بتكون موجوده. هذه جيسون سكيما مثلا بنجي ندرسها بس كما المستويات الخاصه فيها. بنجي نشوف بس معانا السكيما الاساسي. مثلا هذه التيبلات الموجوده معانا بتكون بروبرتي الاوبجكت اساسي، بيكون هذا المستوى الاول. اي بروبرتيز خاصه بتنضاف هنا بتضيفها انت هنا. اي بروبرتي خاصه بتضيفها هنا بتنضاف على مستوى الاداره. لو كان في اداره بلاجنز في الاداره، بتبنيها على مستوى الاداره. يعني اي بروبرتيز خاصه بتنضاف على مستوى، تبنيها على مستوى على مستوى على مستوى الخاص بالجدول. بيكون عباره عن على مستوى الخاص بالجدول، بيكون على مستوى الايتمز. معناه انه هو عباره عن مجموعات حقول بيعرضها. مثل هذه مجموعه حقول بتعرضها في هذا المستوى. مثلا لو شيء خصائص معينه تعرضها هنا،
بتضيف فيها. طبعا الموضوع كله عبارة عن شيء خيالي خرافي يعني. طبعا هذا استعراض بس للامكانيات والقدرات الاساسيه اللي بنعملها والاشياء التي بنقدمها في اي بي اي 30. طبعا اشياء في قمه القوه والمتعه. طبعا اذا حاب تعمل اشياء على مستوى البروبرتيز بتضيفها على مستوى البروبرتيز، هذه بتكون مثلا على مستوى انك تعمل ادخال، مثلا لو حاب تعمل يعني اضافه معينه في عمليه تحديث الاوبجكت نفسه، تقدر تضيف بروبرتيز خاصه في مستوى الاوبجكت. واذا حاب تعمل على مستوى الحقل نفسه، مثلا يعني يكون هذا عباره عن نوع سيلكت، عن نوع كل الاحتياجات تضيفها على مستوى السيلكت، هذه على مستوى البروبرتيز الخاص بالبروبرتيز الخاصه به. طبعا هذا بس ينتشر معك اوتوماتيكي، بيقول لك هذه عباره عن برايمري كي، وهذا لها علاقات مع جداول اخرى. طبعا هذا كله بينتشر معك بشكل اوتوماتيكي بضبط الاعدادات. اشياء خياليه. طبعا بنشتغل انظمه محاسبيه عملاقه باوقات قياسيه جدا. طبعا الفتره القادمه بتكون هي فقط تشغيل للشركات البرمجيه، وبيكون معانا اعمال برمجيه من النوع العالي واختبارات بمستوى المتقدم مع الشركات البرمجيه، بنقيس فيها ونناقش فيها مع الشركات البرمجيه انشاء انظمه في وقت قياسي. طبعا الفتره الجايه بتكون عباره عن يعني مع الشركات البرمجيه. الايام القادمه بيكون ان شاء الله مع الجميع، وامكانيه فتح استثمارات للجميع حتى على مستوى الدول، لان هذا الكلام الذي بنقوله ان شاء الله مش موجود ولا في اي مكان في مستوى العالم. وان شاء الله نكون متميزين باشياء جدا خياليه وخرافيه الى مستوى خيالي. طبعا البعض هيقول في معانا في لو تكلمنا انه في اعدادات معينه ثابته. الان بيكون في معانا صلاحيات احيانا لكل مستخدم على حده. مثلا في مستخدم ما بنعرضش معه الديت مثلا، لانه ما في الصلاحيات ولا شيء يتعامل بهذا. بتقدر تعمل السكيما الخاصه بالرودز، يعني موجود معنا يعني اشياء. طبعا طرق تسجيل الدخول في معانا ما يقارب يعني في تقريبا 6 طرق. لو جينا نشوف بس الطرق الخاصه بنجي الميدل وير، في معانا طرق الخاصه، في معانا الداتابيس الاوث اند رولز، يعني بتنشئ صلاحيات مع صلاحيات متقدمه جدا عبر الريل تايم، وانظمه قواعد البيانات. طبعا انظمه قواعد البيانات بجميع انواعها. كل هذا الامور شيء من يعني قد يكون شيء خرافي او شيء خيالي او غير منطقي، بس هذا كله منطقي ان شاء الله، واشياء جدا خرافيه. طبعا في معانا الداتابيس اوث، في معانا الاي بي اي كي. اذا حاب تشتغل عبر اي بي اي كي بتحطهم هنا بحيث انه يدخل بها عبر الهيدر المخصص بهذا الاسم، او تعمل اي بي اي كي داتابيس بتحددها قاعده البيانات العمود الذي يمثل فيها الاي بي اي. طبعا الشكل او جي دبليو تي الاوث تقدر تحددها السكريت الخاص بالاي بي اي بالجي دبليو تي. طبعا اشياء خرافيه بنناقشها، بس بنبدا نناقشها مع الشركات البرمجيه ونتعامل فيها. فقط احنا هنا بنناقش الموضوع الاساسيه والحل الجذري الذي بنتعامل معه او ندعي فيه. الكل بيشوف ويناقش الموضوع هذا. اشياء جدا خرافيه وكلها، وفي اشياء يعني بنلاحظ ان احنا بنعملها بلمسه سحريه. يعني مثلا لو جينا الان نناقش قواعد البيانات، مثلا هذه واجهه معنا عباره عن بلاجنز. كل المشاريع الحاليه حتكون عباره عن اضافات، هذه بكلها عباره عن اضافه. واجهه اداريه، طبعا هذا من الموقع راسا تيست ebi30.com عملنا فيه. بيقرا العلاقات بشكل اوتوماتيكي، لانه فيه تم ضبط اعدادات بسيطه للتعامل مع الفورن كي، ويقدر يحدد العلاقات واشياء جدا خرافيه. طبعا هذه الان ليش ظهر لي الاوثنتيكيشن؟ لان يكون تم تحديد احد الجداول انه يكون فيه عبر الاوثنتيكيشن اللي هو ادمن واحد، فتجي تنقر عليه في يقول لك لازم انت تعرف من انت، لان احنا الان نتعامل مع اي بي اي واحد، لازم تعرفنا من انت. اذا ما حبيتش انه يكون في معك دخول، تقدر تتعامل معها بدون ما يكون في معك دخول. كلام جميل. يعني اعتقد ان المواضيع بتكون بس توضيحيه. طبعا هذا بينتشر معنا بشكل اوتوماتيكي الجي دبليو تي. طبعا بينتشر معنا الاوبن اي بي اي، بنقدر نقرا كل حاجه بشكل اوتوماتيكي كامل. طبعا احنا الان الساعه ما يقارب في ربع ساعه. طبعا الكلام هذا كله تفصيل بيحتاج الى وقت كبير جدا ان احنا نوضحه، بس بنوضح ان احنا بنصنع اشياء خرافيه كلها بتكون عباره عن شغلات اوتوماتيكيه البناء. طبعا انظمه الى مستوى الانظمه المحاسبيه العملاقه، وهذا الاشياء ما بتحصلش بس من قواعد البيانات، بتحصل من قواعد البيانات من نوع
سيكول لايت، ماي سكيول سيكيول سيرفر او بوستجر. وايضا بنقدر نتعامل معها بانظمه الريل تايم. طبعا انظمه الريل تايم في كلام من النوع من الطراز الاول في هذا الموضوع. طبعا بنتعامل فيها، طبعا في معنا استضافه، بتحصل على استضافه اول ما بتشترك معنا بيكون في معك استضافه. الاستضافه هذه فيها انواع قواعد بيانات الخاصه فيك، انواع قواعد بيانات نتعامل انظمه الريل تايم مع كل انواع الملفات، ملفات السي اس في، ملفات الجيسون، ملفات الاكسل جميعها، او بتعمل ميرجر، بتعمل عده مجموعات ملفات وبيدمجها في كمحتوى واحد، ويقرا الروت الخاص بكل المستوى الخاص بالجيسون المدموجه. طيب هذا الكلام بيخرج كيف يعني؟ طيب نشوف هذا الملفات الان انظمه الريل تايم، وايضا بيتم التعامل بالسيكور لايت. طبعا السيكور لايت تقدر تعالج فيها بيانات عملاقه جدا، يعني مثلا لو حابب تعمل مشروع يعني يكون بنيته التحتيه دائما كبيره، بحيث انه تقدر تعمل عمليه تحديث البيانات هائله، تشتغل عبر السيكور لايت، تشتغل معك بشكل جدا عملاق، وتشتغل عبر الريل تايم. طبعا الكلام هذا مجرد مقتطفات. طبعا مثل ما ذكرنا ان احنا بيبتني معانا الاوبن اي بي اي والجيسون سكيما بشكل اوتوماتيكي لكل قاعده البيانات التي موجوده في الميموري او موجوده في قاعده البيانات الذي المخزنه عندك في البيانات في قاعده البيانات الخاصه فيك. في قاعده البيانات بننشئها، بنخرجها بشكل اوتوماتيكي من الداتابيس سكيما، سواء كنت في مثل ما ذكرنا في السيكور لايت او ماي سكيول او سكيول سيرفر او بوستجر. طيب واذا كنت في الريل تايم، ايضا في الريل تايم احنا بنعتمد انك يكون معك على الاقل سطر واحد موجود في الريل تايم، بنعرف نميز انواع المتغيرات، وايضا بنعرف نميز الفورين كي والاشياء هذه بشكل اوتوماتيكي بضبط الاعدادات البسيطه اللي بتبنيها انت موجوده. يعني مثلا لو جينا الان نشوف بس اي الاعدادات مثلا الفورين كي، اشياء جدا بسيطه بس يعني تعاملها قوي جدا جدا جدا. لو جينا بس نجي نشوف بس التعامل مع الريليشن شيب، تلاقي اشياء بسيطه جدا. في معك الديتكت بلور تيبلز نيم سنجلر فورين كي، يعني هذا لما الان تحتاج انت نعمل احنا السفكس. البعض بنقول احنا السفكس اندرسكور اي دي، بس لما نسميه احنا نسمي الفورين كي الاغلب بيسميها سنجلر، ويسمي التيبل بلورر، يعني بيسمي ثم بوست ورجع يسمي الفورين كي بوست اندرسكور اي دي، يعني بالسنجولار. اذا انت تحتاج تفعلها بتفعلها، بس تحتاج تعمل بعض السرية، او تعمل ممكن بوست او تشتغل على طول مثلا بوست الجدول الاساسي، والجدول والفورين كي بتشتغل فيه وتسميه بوستس، يعني اندرسكور اي دي بالجمع والجمع عادي. اذا اشتغلت هذه بتفعل هذه فولس، واذا اشتغلت بالسنجل بتفعل هذه ترو فقط لا غير. طيب واذا حابب تشتغل بالبريفكس بتقول عند اي دي اندرسكور اسم الفورين كي الخاص بالجدول باسم الجدول المخصص بالفورين كي، ونفس الخبر فيه السنجولار والبلورال ترو الفولس. طيب الكاستم نيم فورين كي، طيب انت مش حابب تسمي لا فورين كي ولا برايمري عفوا لا بريفكس ولا سفكس للفورين كي، تشتغل فيه بكاستم فورين كي، بسميها انا بصوره سريعه اسم الجدول، اسم الفورين كي الخاص فيه. طبعا بتمثل في كل جدار. طبعا هذا الكلام لانك بتشتغل في الريل تايم وما فيش اي محددات. اما اذا كنت بتشتغل في قواعد البيانات، طبعا العمل الخاص فينا بيشتغل مثل ما ذكرنا في الريل تايم وفي قواعد البيانات المختلفه. طبعا هذا الكلام كله بنناقشه وبنشاركه مع كبرى الشركات الموجوده عندنا الان في اليمن، وبنناقش هذه المواضيع على مستوى جدا قوي، بيكون في اختبارات وفي تقييم من كل المستويات. واهم مستوى عندنا هو الوقت، كيف بيكون معانا وقت قياسي بيكون فيه هذا اي بي اي 30 بيدعي انه مخترق للزمن، بنشوف ونتابع ونلاحظ كيف بيكون معنا مخترق للزمن فعلا او لا. طبعا هذا ماني تو ماني تيبلز. اذا انت حابب تشتغل بس ماني تو ماني تيبلز بيكون في معك جدول وسيط، هذا لتسريع الاستعلام. اما في الاساس هو بيشتغل معنا على بالمستويات الثلاثه، لانه بيتعامل معنا كجدول وسيط اساسا، كعلاقه 1 تو ماني 1 تو ماني، هذا معروف يعني هذا الامور. بس نحاول احنا الموضوع من السرعه قد تشكل شويه صعوبات، بس نفهم الاشياء الاساسيه نغطيها، بيكون احنا على الاقل عرفنا كل حاجه فعلا اوتوماتيكيه في الاي بي اي 3. طبعا مثل ما ذكرنا في معنا الاوبن اي بي اي بتنتشر معنا اوتوماتيكيا، والجيسون سكيما اوتوماتيكي. وفي معانا لو نحب نعمل اي كاستم بروبرتيز على اي مستوى من المستويات الخاصه
مثلا لما نجي نشوف مثلا نيو بروبرتيز، طبعا هذه من الانتشات. لو نجي نشوف هذا عباره عن كاستم بروبرتيز انتشى للاي دي. طيب كيف انتشات؟ نجي نشوف بس بصوره سريعه، طبعا نشرح بصوره سريعه مثل ما ذكرنا، لازم نغطي كل الاشياء. بنجي نشوف نجي نقرا حقنا الخاص بانشاء قوالب سكيما بشكل اوتوماتيكي كمحتويات اضافيه، بننشئها بس بشكل نازل، بنعملها كنترول في بس عشان نسرع الامور. بنجي نقرا في معنا كاستم، في معنا الستار ديفينيشن، هذه بيقرا كمستوى افتراضي في الاوبن اي بي اي، ايش بيقرا، وفي الجيسون سكيما لو حابين نضيفه ايش بنضيف. طبعا بتنتج معنا في الدوكيومنتيشن بشكل اوتوماتيكي. مثلا لو جينا نشوف الان في الميموري، هذا الان خاص مثلا بالميموري، بنلاقي الاي بي اي 30 ميموري، بتلاقي موجود ايضا في الدوكيومنتيشن، موجود تلاقي نفس الكلام هذا، تلاقيه في الانفو، تلاقي اي بي اي 30 مليون. طيب هذا الكلام الخاص بالاوبن اي بي اي ديفينيشن، وهذا الخاص في الجيسون سكيما ديفينيشن. طبعا في اشياء بنناقشها بشكل تفصيلي، بس كل شيء بشكل قوي بنشوفه بصوره سريعه. هذا المتغيرات الخاصه، هذه المتغيرات الخاصه بالجيسون سكيما طبعا، وهي متغيرات الجيسون الافتراضيه نعتبرها، اللي سترينج والنمبر والانتجر والاوبجكت والاري والبولين هذه اذا احنا حابين نضيف لها كاستم فورمات، يعني فورمات بنسميه بيجي الافتراضي، اذا حابين نعمل فورمات بيكون فيه كاستم كنوع مخصص. طبعا هذه بتطلبها من بتطلب هذا الشغلات البلاجنز اللي احنا مثلا انا بشتغل بلاجنز، بطلب انك اذا انت حابب تشغل المحتوى هذا كصوره انه يكون في معه فورمات اسمه ايمج مثلا، مثل هذه البلاجنز قالت انا بعالج لك الايمج بشكل افتراضي، فقط سمي لي حق الكولوم ايمج. طيب اين بتعرفها؟ بالجيسون سكيما اوتوماتيك. يعني انت الان بتجي عند الجيسون سكيما، بتجي تعرف اي محتوى ايمج، بنجي مثلا نقول كاستم فورمات او كاستم بروبرتيز الذي يعجبنا، بنجي كاستم فورمات بنبنيها بشكل سريع جدا. هذا الكاستم للتايب، الانواع، هذا كاستم فورمات بنبنيه على 3 مستويات مثل ما ذكرنا: مستوى الكولوم، مستوى التيبل، الاوبجكت، مستوى التيبل اري، مثل ما ذكرنا في الموضوع. وهذا المستوى الاساسي اللي هو الذي تبنيه على مستوى الجيسون سكيما والاوبن باي، على مستوى الاساسي المستوى الكلي. يعني لو نشي نعمل خصائص الاداره بمستواها العام، وهذاك مستواها الخاص بالتيبل وعرضها، وهذاك الخاص بالابديت والانسرت مثل ما ذكرنا بالسابق. لو جينا نشوف كيف عملنا، كيف هذا الاضافه اشتغلت معنا وشغلت لنا الكولوم ايمج، شغلته بشكل ايمج وتعامل بشكل ايمج، ونرفع الصوره وكيف تعاملت بنشوفها. طبعا انا هذا بلاجنز مجرد نحن ضفنا لها فورمات نوع ايمج وقامت بمعالجه الباقي من نفسها، مجرد نحن ضفنا لها معالجه انها كايمج وقامت تعاملتها كانها ايمج. ولو جيت تحدد بتشوفها فعلا عملتها كايمج وتعاملت معها بشكل كامل كايمج. كيف كان هذا؟ عبر بس ان احنا ضفنا عبر الكاستم بروبرتيز، كان في معانا حاجه اسمها ايمج، قلنا هذا مستوى ايمج على مستوى الفورمات، هذا مستوى الكاستم فورمات الخاص بالفورمات. قلنا في معنا كاستم فورمات ايمج، ضيفها لي لاي واحد اسمه اي ام جي، وصار ضاف اي حاجه فيها اي ام جي صار ضاف لها هذا الكلام فقط لا غير. يعني الموضوع يعني في جدا قوي جدا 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 فوق ما يمكن تتخيل انت. طبعا الموضوع جدا بسيط. هذا اذا انت تحتاج تعمل جنرال كولومز، يعني مثلا هذا الكولومز اي ما كان في ايمج بينضاف له فورمات اي ايمج. اذا انت تحتاج تخصص بتقدر تخصص اسم التيبل، وتختار اسم الاعمده التي تحتاج تخصصها كايمج في اي مكان. تقدر تخصص مثل فورمات، هذه عده فورماتات ممكن تخصصها او تبني الفورمات على حسب ما تطلب منك البلاجنز. الاي بي اي 30 بيحول كل شيء الى امكانيه انك تحولها بلاجنز، شيء جدا خيالي وشيء جدا خرافي. طبعا بنناقش افكار، حتى مثلا لو كان حابب تضيف بروبرتيز وتكون هذا البروبرتيز من نوع اوبجكت، يعني تضيف اوبجكت كامل كبروبرتيز على حسب طلب البلاجنز. يعني بنشتغل احنا في معنا ما يقارب اكثر من 10 بلاجنز تم التعامل معها، والايام القادمه بتكون في معنا بلاجنز جدا قويه وجدا خياليه. طبعا بلاجنز بتشتغل سواء كانت بلاجنز عبر رابط او بلاجنز بتضاف عبر متصفح جوجل كروم ما بنشوف يعني او اي متصفح اخر. طبعا انظمه الاداره كامل هي بتعتبر عندنا بالنسبه لنا بتكون اضافه لقراءه الاوبن اي بي اي الذي حتبنيه، يعني بتبني فيها الخصائص بروبرتي على حسب طلب البلجنز. احنا مثلا نبني اداره، ممكن في هذه الاداره بتكون فيها مستوى في المستوى الاساسي
يكون في معك خصائص كذا كذا كذا، اذا انت تحتاج كذا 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 يكون في معك. والسكيما هذه بتتولد معك بشكل كامل اوتوماتيكي لبناء اي احتياج تحتاجه على اي مستوى، مستوى الداتابيس ككل، على مستوى التيبل كعرضه كجدول، او مستوى الاوبجكت، او مستوى الفيلد والحقل. طبعا هذا الكلام كله بيعتبر من الاشياء الذي بيحلم فيها كل شركه انها تخلي كل شيء اعمالها اوتوماتيكيه. فاوبن اي بي بيفتح المجال على اوسع ابوابه، لانه بيتعامل مع كل المجالات، في مجال قواعد البيانات، مجال الادخال والاخراج، مجال الداتابيس سكيما، ومجال ادخال واخراج الاعمده والجداول، وكل شيء اوتوماتيكي على كل انواع، على اغلب انواع قواعد البيانات، السيكول لايت والاس كيو سيرفر وهذه الاشياء كامل. طبعا ما يخص طبعا الان تكلمنا على اشياء جانبيه، وفي الاشياء الاساسيه ما استعرضناش، بس لان احنا بنشوفها كامل. الاي بي اي تمبليت اند ريرايت يو. طبعا نقدر احنا نتعامل بنخصص في لو بنخصص معانا لو جينا بس نطلع على الاداره، في معانا امكانيه التخصيص. نجي بس للنود، طبعا هذا بيكون في سيرفر الاستضافه. تيست. ولا عرفنا. طبعا بيكون في معك الاستضافه مثل ما ذكرنا، بيكون في معك استضافه خاصه فيك، خاصه بالاي بي اي 30. فيها امكانيه انك طبعا فيها برمجه تخص السيرفر، فيها قدرات عاليه، بتقدر انك تشغل بي اتش بي بشكل منفصل، او انك تشتغل مشاريع عنها الاوتوماتيكيه ومن دون اي احتياج خارجي ابدا، على انظمه الريل تايم، ودي انظمه المزامنه الكامله، او انظمه بي اتش بي. طبعا الكلام هذا كله بنناقشه بشكل تفصيلي. هذا مجرد جدول تعريفي. هذا الان لو جينا بس نستعرض هذا الراوتر الخاص انك تتعامل مع الراوتنج، تقدر تنشئ مزامنه للراوتنج الخاص فيك على حسب احتياجك. يعني مثلا الشركه بتطلب منك انك ما تتعاملش بالاستراتيجيه الخاصه فينا، مثلا احنا التعامل معنا مثلا عبر تيست مثلا سلاش اي بي اي سلاش اسم الجدول مثلا، تقدر تخلي الرابط هذا يساوي رابط ثاني عبر مثلا، بدل مثلا عندنا الفلتر، مثلا فلتر لما تحتاج تعمل فلتر لاي جدول، بتعمل فلتر على طول، تعمل فلتر وتضيف مثلا الاي دي. طبعا الكلام هذا كله بيكون موجود في الموقع، لذلك احنا ما تكلمناش فيه بشكل كبير، لانك بتدخل اي بي اي 30 بتشوف هذا الكلام كله موجود عندك مشروح بالتفصيل. يعني كيف تعمل كروت، كيف بتعمل عبر الاي بي اي، وكيف تعمل فلتر، تلاقي كيف بتعمل فلتر على كل الاحتياجات التي تحتاجها. طبعا هذا شروحات، يعني مثلا كيف تعمل ان، كيف تعمل بتوين، كيف تعمل الان جي، بتلاقي الكلمه الاولى والحرفين. طبعا هذه في مواقع عالميه بتعتمد على هذه الاستراتيجيه. مثلا السي اس بتعمل لها كونتين سترينج، الاس دبليو بتعتمد على انك ستارت وذ. طبعا هذا العمل فلترنج في القاعده بشكل اوتوماتيكي كامل، يعني كل شيء بيكون معك اوتوماتيكي. الفلتر، الكولوم سيلكت، كيف تختار الكولوم سيلكت، تقدر تختار عمود مباشره، او تعمل اكسكلود، الغاء اعمده معينه بحيث تظهر لك الاعمده الباقيه. كيف تعمل اوردرنج، كيف تعمل ليميت سايز، كيف تعمل هذا كله الكلام موجود في الموقع، بتقدر تطلع عليه كامل. كيف تعمل جوين على كل المستويات وبشكل اوتوماتيكي كامل، سواء كنت على انظمه الريل تايم او كنت على قواعد البيانات بنفس الاستراتيجيه وبنفس المخرجات. طبعا كلام بيكون جدا قوي وجدا جدا جبار. الجدير بالذكر ان احنا قلنا كل شيء بيرجع بلاجنز، بنعمل كل شيء بيتحول الى بلاجنز. يعني انظمه اداره ضخمه بتكون هذا الاداره عباره عن بلاجنز. الخصائص حقها انت اللي بتتحكم فيها، انت الذي بتفرض اي شيء بتكون فيها كاستم بروبرتيز، والذي بيشتغل والذي يحتاج النظام بيضيف الكاستم بروبرتيز على حسب طلبك انت. واعتمدنا معياريه عالميه، نحن اعتمدنا على اوبن اي بي اي، واعتمدنا على جيسون سكيما. يعني شغلك البسيط والذي تتوقع انه شيء في لمح البصر بتعمله، بيبتني معك بالاوبن اي بي اي والجيسون سكيما، وتقدر تمثله بادوات الاوبن اي بي اي. مثلا هذا بيعرض ادوات الاوبن ونعرض معك بشكل اوتوماتيكي، وكانك شغال شغل رسمي كبير جدا. والموضوع انك تبني احيانا مثل ما ذكرنا في انظمه الريتا، نتعامل مع كل انواع الملفات نحولها
الى الميموري ونعمل فيها الدمج الافتراضي الذي وصفنا الذي وصفنا في الاعدادات، ونعمل فيها الدمج الافتراضي الذي طبعا هذا الكلام بنتكلم فيه بشكل مفصل، انه الاغلب قد ما يفهمش ايش كيف بنحول يعني ملفات في السي اس في وملفات الجيسون وملفات يعني الاكسل وندمجها في الميموري بشكل كامل، ونتعامل معها تعامل كبير حتى مع بيانات كبيره جدا. مثلا لو جينا بس نجرب نشوف مثلا نجرب من السيرفر عشان لا يقولون احنا من لوكال. بنجرب من السيرفر ونتعامل مع مثلا الادمن ادمن 3 بيج 1. طبعا هذا الكلام موجود من السيرفر وفيه بيانات هائله جدا، مثلا في بيانات 97684. طبعا في جداول جدا كبيره بتلاقيها سريعه جدا، والان نتعامل مع السيرفر يعني مع السيرفر ومع النت، والنت بس السرعه خياليه في الريل تايم. طبعا هذا الملف اين موجود؟ لو جيت تاكد انت اين بنشوف ان بيوصفها لنا اين موجود بالضبط. بنتكلم بس في تيست داتابيس، نقول له داتابيس تايب، يقول لنا الجيسون الذي هو ادمن 3. بنقول له اين موجود؟ بيقول لنا هو موجود في ملف في ملف الخاص بالجيسون، موجود في معنا حاجه اسمها ادمن 3. بنجي نشوف ملف الجيسون، بتلاقي انه موجود معنا في ملف الجيسون، وجد معنا في ملف الجيسون، بنلاقي في معنا ادمن 3. بنلاقي فعلا ادمن 3 هو عباره عن ملف جيسون، والمحاكاه بتكون معنا محاكاه كامله. ولو حصل تحديث في معنا اعدادات، بتبني الاعداد هل بتكون مزامنه كامله مع الملفات. طبعا مثل هذا المستوى بيقدر يعالجها على مستوى يعني بيانات محتوى الى 20 ميجا، تتعامل معه في الملفات، او بتحول مثل ما ذكرنا الى استراتيجيه التعامل مع السيكول لايت. طبعا لان الكلام الذي معانا احنا فيه يعني كلام جدا قوي وكبير، ويحتاج الى سلاسل من الفيديوهات، بس بنتكلم ان احنا بنتكلم مستوى جدا قوي. طبعا هذا الاي بي اي خاص بنيناها بناء اوتوماتيكي. فلو جينا ذكرنا ان احنا في معنا البيجنيشن بينشئ لك بيجنيشن اوتوماتيكي. طبعا لو جينا الان نتكلم بس كلمه فورمات، في كلمه يعني فيها شيء قوي بسيط وقوي في نفس اللحظه، فورمات. لو جينا قلنا فورمات وتعاملنا بس مع HTML، بيعرض لك بشكل اوتوماتيكي بشكل HTML وجدول بشكل جدا خيالي، شيء جدا عظيم. طبعا هذا مجرد العرض ك HTML لو حبينا نتعامل معه ك HTML بينعرض معك وتتنقل في الصفحات. طبعا بتتنقل في الصفحات بشكل جدا سريع. طبعا الان تعاملنا احنا مع الادمن 3 والذي ذكرنا فيها بيانات خياليه، وجينا نتعامل مع بيانات اقل بيكون اسرع يعني مهما كان. طبعا الان تكلمنا انك نتعامل مع بيانات جدا خياليه، وبنشوف سرعه يعني جميله جدا وفي الريل تايم، يعني الكلام جدا قوي يعني. والنت معروف كيف عندنا، بس الكلام الموجود جدا قوي، وبتعامل باشياء جدا خرافيه. طبعا تعامل معك فورمات، معك XML اذا مش حابب انك اذا حابب تتعامل مع اخراج XML تقدر تخرجها XML. طبعا في اشياء جدا خياليه، في معنا مثلا كلمه يوزنج يتعبر عن استخدام الاضافات. يوزنج لو جينا الان بس نتكلم بس على كلمه يوزنج بندخل في وادي جدا كبير. قد تم بناء اكثر من 20 بلاجنز يعني اضافات تتعامل معها بشكل اوتوماتيكي. من ضمن الاضافات القويه جدا انك تحول انظمه الريل تايم الى قواعد بيانات بشكل اوتوماتيكي، والاضافات بتظهر بشكل جدا متسارع واشياء بنلاحظها. فلو جينا بس نجي نقول يوزنج ونقول في معانا كلمه سينك، بتعمل سينك مزامنه يعني هذا المكان، ونحط سينك ونحط URL مزامن الى اي مكان، او يوزنج بلاجنز ونسمي اسمها مثلا جيسون اديتور، مثلا جيسون اديتور. نتعامل مع جيسون اديتور. الجيسون في معانا الجيسون اديتور. اذا حاب نتعامل مع جيسون اديتور كاحد الاضافات بيحولنا الى جيسون اديتور، بنحول بنلاحظها بتنتقل معانا موجوده، بنلاحظها تنتقل هذا بالضبط انتقلت معنا الى جيسون اديتور. نقدر نستخدم نوبادي، نعمل نوبادي بحيث تلغي المحتوى الخاص بالبادي. طبعا الاضافات جدا الاضافات كثيره جدا
الإضافات كثيرة جدا ونقدر نتعامل مع أي إضافة. لو جينا الآن بس نرجع مثل ما كنا، نرجع أو نذكر كلمة مثلا تو SQL، بنحولها، هذه أحد الإضافات الموجودة افتراضيا، بيحول إلى تو SQL، بتنقلك إلى موقع يحول لك البيانات الحالية هذه إلى SQL. طبعا كلام كله جدا قوي وجدا جبار، وطبعا هذا الكلام كله أن تحول معنا إلى SQL، ونقدر نحوله وننقله إلى أي قواعد بيانات خاصة بماي سكوير أو SQL سيرفر أو SQLite. طبعا بضبط الإعدادات التي نحتاجها، وتحول معنا البيانات مع الهيكل الخاص بالجسم الذي موجود معنا هنا، وننتقل من أنظمة CSV والجيسون الى انظمه قواعد بيانات، وننتقل مثلا تدريجيا الى سيكولات، ثم ننتقل الى اي قواعد بيانات اخرى، وكل شيء بيتم بشكل سحري وخيالي. طبعا الكلام الذي ذكرنا فيه ما يمثلش يمكن نصف في المئة من الكلام الحقيقي. ما تم ذكره ان احنا يعني قد يمثل اقل ما يقارب واحد، يمكن اقل من 1%. يعني ما ذكرناش الجيسون الخاص بالماب، ولا ذكرنا الداتابيس سكيما، ولا ذكرنا اللي بيه خاص بالفايل والتحكم في الفايل والفولدر. اشياء جدا عميقه وكلها بشكل اوتوماتيكي. يعني الكلام جدا خيالي وجدا خرافي، ولكن الافضل والاقوى منه هذه مثل ما ذكرنا، نحن بنتعامل مع الجيسون سكيما والاوبن اي بي اي واضافه البروبرتيز الخاصه بها. طبعا هذه بتبني فيها بلاجنز جدا خياليه، يعني كل احتياجات بتبنيها بالفرونت اند. طبعا احنا بنمثل الباك اند بشكل كامل، الذي بتحتاج انك تمثل فرونت اند بالذي تحتاج انت، وبالاضافات التي تحتاجها للتعامل مع البيانات، وتبني اسطوره في خيالك، وتبنيها بشكل عملي وواقعي، وافكار تبنيها بشكل متسارع وجدا قويه. طبعا الكلام بيكون فيه عده تفاصيل، هذا الاشياء الذي ذكرناه بيكون يعني مثل ما ذكرنا شيء يعني جزئي وبسيط جدا. اتمنى ان الفكره الايام القادمه تتضح انه في ما الذي بيشتغل ما بيشتغلش قد لا يشتغل الا مره واحده، ويشتغل طول العمر بشكل جدا قوي وجبار. فالايام القادمه هي ايام الاقوى، هي الايام الذي لازم ان الكل من بيشتغل مشروع لازم يكون في ابعاد، انه البعد هذا الى اي مدى بيوصلني، ولازم تشوف ابعد مدى يمكن يوصلك وتنافس على مستوى العالم. طبعا الكلام هذه بنقوله اخذنا افكار واستفدنا من اكبر مبرمجين في هذا العالم، وتعاملنا فيه، وفي اشياء احنا بنساهم فيها بشكل جدا قوي يعني. فالميزه انه لازم نتعلم من الموجود في العالم اليوم، ولازم نبني اشياء منافسه على ما هو موجود في العالم اليوم. ان شاء الله تكون كل شيء شبه واضح. انا عارف ان كل حاجه مش واضحه، بس ان شاء الله يكون على الاقل في اشياء ومعالم اتضحت انه في اشياء كبيره وبلمسه اوتوماتيكيه تحصل هذا الامور. وهذا الاساس والاهم الذي احنا نفهمه الان. بعدين بنفصل كل الفيديوهات الخاصه بكل الاشياء اللي نحتاجها. حاليا بنبدا مثل ما ذكرنا مع الشركات البرمجيه، وندخل في تحديات من الطراز الاول، يعني نظام كبير نصلح في ساعه، وهذا الامور يعني اشياء جدا خياليه بندخل فيها، وبعدها بنشاركها مع كل الناس، وان شاء الله الكل بيبدا ويشارك ويقترح ونناقش كل الافكار.